أحا سجل عندك. دروس تتكرر وتعاد وتطبق. عليكم أقول لكم معي ما أقول جيدا بفضل الله. ذلة. خلاص؟ طيب قل لي ماذا صنعت في هذه المرة؟ ماذا صنعت؟ ماذا صنعت؟ ليش لازم تستفرغ؟ هذه أخت لا تعاني من السحر بالاستفراغ. هذه السعال لا علاقة له بالاستفراغ. هذا صعود الحيات والثعابين، وهذا أبني عليه قرائن وأبني عليه أبعاد سنين طويلة. هذا السعال حتى ابنتها التي بعدها حتى يصعد، لأن عندها كلهم جنس الثعابين والجاسات يصعدون بالسعال. كلما صعد السعال اعلم أن ثم حيات الثعابين مختبئة، أنها في طريق الصعود. خذ قاعدة لا علاقة له بالاستفراغ البتة بفضل الله جل وعلا أبدا، إنما اسمع هذا صعود الحيات والثعابين. ولهذا بعد الجلسة كانت الأولى بعدما انتهينا من الجلسة ابنتها أصبحت تقول لا أراضي معنا في العشرين من عمرها. بعد الجلسة الأولى ابنها صعد فيه الشنكار وصعد من الدخان الذي عنده هجوم في إيطاليا فوق 30 كلهم يعانون من الذلة، والأم كانت تعاني من الذلة. فالآن شياطين الذلة تصعد، أي تحكم بالسحر القديم أو دعوه بذاخله حتى يتحكم في أبنائها. لا يعني أن أبنائها غير مصابين، فيهم إصابات وشياطين، لكن الكبار الأعمدة القادة أئمة الكفر والسحر هم في الأم كي يقهروها ويقهروا أبنائها. علم كي يزداد قهرها وحزنها. الآن صعود أصحاب الذلة، السحر القديم الذي يسكن هذه المرأة المسكينة يصعد الآن. القائد الذي كان يتحكم فيها وفي أبنائها، الذي يعلم أسرار السحر والأبناء والبنات على مدار السنوات، الآن يتجلى بفضل الله جل وعلا. علم حينما يتجلى ولما صعد بهذه أي صعود بالسعال، ثم بعدها مباشرة هذه أي أنا قوي على الذلة، وقال نعم على الذلة. يقول الآن هكذا أنا قوي، اسمع وهكذا. الأمر لا تحكم في سعالها وتحكم في حركة يدها، بمعنى يجيب لي صعوده. وكذلك لماذا كل يتكرر السعال أكثر؟ أحيانا يكون مرة ويختفي، لكن لأنه اختبأ السنين وقوي، فيحاول دائما النزول، لكن مع اللفظة والنبرة والقوة التي يعطيها له يكون صعوده مع السعال. شيء يختبأ السنين. وسنسمع كم من سنة، ركز معي، سوف تسمع كم سنة، هذه يتسع لي للصعود. كم سنة وأنت فيها؟ شحال من عام؟ شحال من عام وأنت فيها؟ شحال من عام؟ يقبل الكلام. شحال من عام وأنت فيها؟ إذا ما تكلمتيش غادي نوض لك. انتهى الكلام. شحال من عام وأنت فيها؟ شحال من عام وأنت فيها؟ جاوبني. سنين. شحال من عام؟ أنا عارف سنين. شحال؟ من عرسهم. ها؟ من عرسها. من عرسها. يعني فوق 40. من عرس ولدها. شحال من عام باش تزوج ولدها؟ في 2005. يعني هذا اللي يتكلم الآن له علاقة من 2005. شحال الناس في 2005 الآن؟ شي 16 عام؟ 19 عام؟ ها؟ 19 عام تقريبا؟ 19 سنة. طيب من عرس ولدها. طيب ما أرادوا لها ابنها أن يتزوج، ولهذا لما تزوج مرض. ها؟ الجنون يا ولادك. شوف اسمع، قال منذ 2009 قالت لي لما تزوج ابنها أصبح الجنون لها ولأبنائها. من هي حتى يكبر أبناؤها ويتزوجون ويصبح في إيطاليا لهم قيمة وشان، وفي المغرب لهم قيمة. 2009 لما كبر ولدها الأول وتزوج أصابهم جميعا سحر الذلة والجنون. 19 سنة تقريبا صح؟ طيب ماذا صنعت لابنها وأبنائها؟ أنت قوي، صنعت لهم الجنون. هاك والله العظيم هكذا، قل لي هكذا، أقسم بالله قل لي هكذا. نعم أنا قوي، ثعبان قوي، جنون. السحر بماذا صنع؟ للأولاد والرجل وكل شيء. لها ولزوجها ولأبنائها جميعا، بس صوبوه بماذا صنع؟ بالنجاسات. لهذا لما بعد الرقية الابن تأثر بالدخان جنون، الابن تبول لا إرادي.
الثعابين التي قلت لكم نجاسات، ويؤكد ماذا؟ السحر صنع بالنجاسات. ما أقوله والحمد لله في سيره في مكانه بفضل الله. قلت لا تسافري، لا بد أن تكون جلسة للكبير، وسيشفي الله أبناك، من الله علينا بالتشخيص الدقيق. قلت لها غادي نشتغل معك يوم الأحد، صدق لله عز وجل. لماذا؟ يجب أن ترحم هذه المرأة. علم. طيب، السحر بالنجاسات ماذا صنعت في أبنائها؟ ماذا صنعت في الأبناء؟ هذا يعد شيطان ساحر نجاسات قوي. لماذا قلت ساحر؟ لأنه له اتصال. كيف يكون له اتصال بالجن الذي في أبنائها؟ بالسحر، بالرتبة والسمية، ثم بالسحر. احترام الرتبة والسمية، عنده الرتبة والسمية والسحر. هذا جمع. الذين يتابعون يفهمون ما أقول، أما أصحاب تيك توك ربما يفهمون. جمع بين الرتبة والسمية والسحر، درسناها. إذن هو جمع بين الثلاث، لهذا يؤثر على السلالة وعلى الأبناء، فيها وفي الزوج، ثم في الأبناء والبنات، لأن السحر كان قوي والرتبة قوية والسمية قوية. علم. وكذلك عنده خدام وإن كانوا كبار، لكن هو أعلاهم رتبة يأمرهم في أبنائها وبناتها، لبقاء الذلة على الأم أصلا وبقاء الذلة على الأبناء فرعا. علم. طيب، شنو عملتي لهذه المرأة اللي سكنتيها؟ ماذا صنعت؟ ماذا صنعت؟ ماذا صنعت؟ تكلم، لأن العهود قوية قديمة. مفهوم؟ ماذا صنعت؟ ماذا صنعت؟ هكذا، يعني العهود والقوة كيف أتخلص منها؟ ماذا صنعت؟ لماذا هو يعترف ويقبل الكلام؟ طيب لماذا لم يتكلم؟ لأنه رتبة وسمية وقوة والعهود والسحر والهيبة، أمور كثيرة متداخلة. فهمت كيف؟ لهذا احرص أيها المعالج، إذا كان الأبناء يعانون من الذلة، من الجنون، من نسيان بلد، والأم تحتاج على فؤاد ابنتها وابنها، والأب ركز على الآباء أيضا يرحمك الله، ركز على الوالدين أيضا تخزوان. نعم، كالأخت من طنجة البارحة وقبل البارحة، الابن مجنون في هولندا. أين وجدنا كبار؟ وجدناه في الأم. حتى يا أختي لا تستنفر، لابد أن يشخص مطولة، لابد أن يصعد، لأن بطنها يذهب هنا وهنا وهنا وهنا. ولما أؤكد على السحر الذي في أن الابن سحرت في بطن أمها من الصبا. نعم، فتبين أن الابن المجنونة وهي ليست مجنونة، لأن أحيانا ترجع إلى شبه وعيها، أحيانا تصبح خارج التغطية. وتبين أن السر في البطن حسدا وحقدا وغلا. لماذا تزوج رجل جميل وطيب ومبارك وخلوق وذو مستوى؟ فعذبوها في الأبناء، وما رؤيت وأبناؤها لما كيتزادوا مجانين، الأول والثاني والابن الأخير كذلك عن 8 سنة أو سنتين في هولندا ومات. فهمتوا كيف؟ هذه أمور تقاس بالعلم وبالحالات وبالقياس وبالاستقراء والمتابعات وبالفقه والعلم. لكن ترجع عندك الحالة وكتسمع أنت تخرج من عندك وتأخذ منها علما، ضيعتي على راسك الخير الكثير. أنت عادي وتبقى عادي، أنت اللي ما بغيتيش. بعيد ماشي في المجال في مرة، عرفتك أنت. هذا هو الإشكال، هذا هو الفرق في المجال الآن في الساحة. كانوا يأخذونها كي تأتي وتعطي وتذهب، تأتي وتعطي وتذهب. لكن ماذا أخذت من الزبدة والفائدة لتبقى وترتقي؟ هي دي كانت ما كتفكروش بها. أصبحت هي المقياس الآن والمعيار الآن في الارتقاء. باش تجيبها عاوتاني خصك ترجع للور سنين، صعيب عليك. وخاصك إلا بغيتي خصك تواضع وتتبع وتستمر سنين، غتكون هرمتي، صعيب عليك عاوتاني. ايوا هذه مشكل معادله صعبه شويه ولكن هو الواقع. طيب، ماذا صنعت لهذه الام؟ كلامي جارح شويه كنا حقيقه والله العظيم. طيب، ماذا صنعت لهذه الام؟ تكلم. ماذا صنعت لهذه الام؟ ماذا صنعت لهذه الام؟ ما عذبتكش، ولكن لما تكلمتيش غادي نوض لك. خلاص، شنو عملتي ليها؟
الكبير حينما يتكلم يختلف كلامه وقراره. اسمع جيدا، خذها مني، حينما يتكلم الكبير يختلف في كل شيء. شنو عملتي لها؟